انا عارفه ان كلنا بنعمل كنافه بالكريمه، بس الكريمه بتاعتي مظبوطه جدا، وعشان تعملي كريمه صح لازم تكون قوام الكريمه ناعم وفي نفس الوقت متماسك، واحلى حاجه فيها ان سكرها مظبوط جدا. يلا بينا نبدا الوصفه. هحتاج 600 جرام من الكنافه، عليهم 3 معالق كبيره من السكر وكوبايه من السمنه او كوبايه ناقصه معلقه كده، وهقلبهم كويس جدا مع بعض لحد ما الكنافه تتغلف كويس جدا بالسمنه. للكريمه هحتاج 3 كوبايات من الحليب الساقع، 3 معالق كبيره من السكر، و3 معالق كبيره من الجبنه الكريمي. دي جبنه كريمي بتتجاب من السوبر ماركت بالوزن عادي. وهرفع الخليط على النار. هحضر بقى ربع كوبايه من الميه او الحليب، عليهم 4 معالق كبيره معياريه من النشا، وهقلبهم كويس جدا مع بعض لحد ما يدوبوا تماما. ولو هتعايروا بمعالق الاكل العاديه يبقى هتستخدموا 3 معالق بس مش 4، وتكون النشا مليانه كده. هرجع بقى للبن بتاعي على النار، اول ما يسخن كده والسكر والجبنه تدوب فيه هنزل عليه بخليط النشا. دلوقتي بقى هنزل عليه بخليط النشا وهقلب بسرعه جدا جدا عشان اللبن سخن فهيمسك بسرعه. بعد ما اللبن يغلي كويس ويتماسك هضيف 3 معالق كبيره من القشطه او نص علبه قشطه من القشطه اللي بتبقى موجوده في السوبر ماركت، وهرجع اقلب تاني لحد ما اوصل لقوام ناعم وكريمي تماما. بعد ما اطفي النار هضيف رشه من الفانيليا وبعدين اقلب. حضرت بقى صينيه مقاس 30، هي هتحتاج صينيه مقاس 30 بالظبط. دهنت كده الارضيه سمنه وبعدين هوزع الكنافه بتاعتي. انا هوزع الكميه الاكبر من الكنافه في الارضيه بتاعت الصينيه، يعني تقريبا هوزع 400 جرام الاول وبعدين اسيب 200 جرام فوق الوش. هعمل لها جوانب كده وهكبسها بصينيه اصغر منها لحد ما تبقى بالشكل ده. دلوقتي بقى هقلب الكريمه بتاعتي تقليبه بسيطه كده وبعدين انزل بيها على الكنافه. عايزه اقول لكم هتحسوا في الاول كده ان قوام الكريمه ناعم ومش ماسك نفسه، بس الكنافه لما تدخل الفرن وبعدين نخرجها ونسيبها تبرد تماما وتيجوا تقطعوها هتطلع معاكم الكريمه متماسكه بس في نفس الوقت كريمي. اما لو كانت متماسكه معاكم وهي لسه سخنه فاعرفوا لما تيجي تبرد هيكون قوامها مش مظبوط ومش هتكون حلوه ابدا. بعد ما وزعت الكريمه بتاعتي هوزع الجزء التاني من الكنافه بالراحه جدا عشان الكريمه بتاعتي ما تتبهدلش معايا. هوزع باقي الكميه كلها على بقيه الكنافه وابدا ان انا اكبس فيها بالراحه. انا حتى مش هكبس بيها باي حاجه، انا بالمعلقه كده هبدا ان انا اطبطب عليها واسويها. اهم حاجه بقى اني اتاكد اني بقفل الجوانب كويس عشان الكريمه ما تخرجش منها. بصوا انا هنا خلصتها وكانت مظبوطه جدا. بحب كده احط معلقتين سمنه فوق الوش عشان تديها لون حلو كده على الوش، وبعدين هدخلها فرن ساخن مسبقا على درجه حراره 200. ولو الفرن بتاعك عالي هتدخليه على فرن درجه حراره 180 او 190 رف وسط لحد ما اطراف الكنافه تتحمر. بصوا هنا اول ما لقيت اطراف الكنافه اخدت لون حلو كده من الجوانب طفيت عليها وخلاص كده بقت جاهزه. وعلى فكره انا ما فتحتش عليها الشوايه، هي اخدت اللون الذهبي الحلو ده لوحدها. هسقيها بقى بشربات بارد، الشربات بيكون بارد اما الكنافه بتكون سخنه. عباره عن كوبايه من السكر عليها كوبايه الا ربع من الميه، عصره نص ليمونه، ويغلوا 7 دقايق على النار. هشرب الوش بتاع الكنافه نص كميه الشربات، ولما اجي اقلبها هشربها بالنص التاني. بصوا هنا بقى بعد ما قلبتها وزينتها هقطعها دلوقتي قدامكم وهتشوفوا قد ايه هي كريمي وناعمه وحلوه قوي. على فكره هي هنا كانت لسه سخنه، يعني الكنافه لما قعدت شويه مسكت نفسها اكتر. بصوا هو ده القوام المظبوط، الكنافه رقيقه جدا والكريمه ناعمه وحلوه قوي. جربوها وانا متاكده انها هتعجبكم.